وشهيوتنا اليوم هي الدجاج بعصير ديال البرتقال، من الالذ الوصفات اللي تقدروا تجربوا. كيجي مدغمر لذيذ بزاف، جامع ما بين داك المزيج ديال الحلاوة والملوحه. غير جربوه، انا اكيد انه غيولي المعتمد عندكم وغادي يعجبكم بزاف بزاف. كناخذ العطريه اللي فيها سكينجبير، الخرقوم، شوية ديال السمن، الثومه، قعقله ولا حبه ديال الهيل، قرفه عواد. المهم كيف ديما جميع المكونات غتلقاهم مكتوبين لتحت. خلطتهم مع واحد نصف كاس تاع الماء مع زعفران شعره، خبيت غير شوية وخليت شوية تنديرو مع الدجاج. ضروري ما كتبيتوها هكا ليلة كاملة. من بعد كتاخذوا طنجره كديروا فيها الدجاج. درت واحد جوج بصلات كبار، داك الماء ديال الزعفران، زيت زيتون، زيت ما درتش زيت نباتيه، درت في بلاصتها الزبدة، واحد جوج معالق كبار ديال الزبدة وقبطه ديال القزبر ومعدنوس. كتقليو الدجاج ديالكم مزيان قبل ما كترويوه. درت هنايا جوج معالق كبار ديال ال confiture ديال البرتقال مع اولا المشماش اللي متوفر عندكم، مع العصير ديال البرتقال. يعني تما باش كترويو في بلاصة الماء كديروا البرتقال، كيجي رائع. كتخليوه يطيب. بالنسبة للليمون هكايا عسلته شوية ديال السنيده مع العصير ديال الليمون، قرفه ديال العواد، اليانسون، درت لنا الزا ديال الزهر، ودرت ضروري معلقه ديال ال confiture ديال المشماش. صافي كنخليه حتى كيتعسل و هذا هو النتيجة ديالو. من بعد ما طاب لي الدجاج خديت لنا معلقه ديال الزبدة مع شوية ديال الهريسه وخلطتهم مع شوية ديال العسل باش كيعطي هذاك الحلاوة. كتديروا الدجاج ديالكم وكتدخلوه يتحمر. بالنسبة la sauce زدت فيها معلقه كبيرة قرفه عواد، معلقه كبيرة بودره ديال اللوز وشوية ديال السنيده، كتبقى اختيارية. كتخليو التغميره ديالكم حتى كطيب تماما وكتجيكم معلكه. راه ما يمكنش هاد la sauce شحال كتجي رائعة لذيذة بزاف، عرفتي مع ديك النكهة ديال البرتقال جات خطيرة. بالنسبة للتزيين كيبقى ديما اختياري. المهم انا زوقت بداكشي اللي درت قبيلة باش عسلت البرتقال. كندير شوية ديال الزنجلان ابيض. بالصحة والراحة.